بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم أخوكم أيوب. طبعا جيت خصيصا من السعودية لحبيبنا الدكتور الأستاذ الكبير أحمد سفينة. طبعا يعني الواحد استخار الله وقرر إنه يعمل العملية بسبب يعني مشاكل السمنة وكذا، والحمد لله توكلنا على الله وقابلنا الوجه البشوش دكتور أحمد الله يجزاه خير. والحمد لله كنت أنا وأختي جينا سبحان الله وسويناه في مستشفى من أفخم يعني مستشفيات مصر، ومستشفى متخصص في جراحات السمنة. سبحان الله توكلت على الله، مع أن أنا عندي رهبة كبيرة من العمليات، وهذه أول عملية أعملها في حياتي، لكن ربي يسر الحمد لله. ودخلنا وسوينا الجراحة الحمد لله أنا وبعد أختي، وبعد العملية بساعة قمت أمشي عادي والحمد لله. والآن أنا بعد 5 شهور بالضبط جبت أختي الثانية الحمد لله، وأنا الحمد لله يعني في خلال 5 شهور أو أقل نازل أكثر من 30 كيلو الحمد لله. يا رب لك الحمد، بدون أي مضاعفات ولا أي ارتجاع ولا أي حاجة. يا رب لك الحمد.